اتبعوا لو ان لنا كره نتبرأ منهم كما تبرأوا منا. دابا انت سبحان الله قلتي واحد الكلمة، وهذه الكلمة هذه عندها واحد الايه قرانية سبحان الله. ما محتاجش انا الايه، هذا راه الواقع، هذا ما محتاجينش حنا الايه. الا قلتي لي هذاك البارح، الا كنت تهضر معايا هضر معايا بالقران الكريم. هذا اي واحد الا جيتي تتبعو راه اصلا ما خص حتى شي واحد يتبع الاخر، لحقاش كل واحد خصو يكون كما هو. علاش غيتبعوني انا ولا علاش غنتبعهم؟ الله يرحم الوالدين. اذا هذه كلمة غادي تحسب لك في الميزان ديالك. علاش؟ على كيقول المولى عز وجل ما يلفظ من قول الا لديه رقيب وعتيد. وهما كما قلت ان منصة ديال التعارف، منصة ديال الضحك، الناس خداوها منصة ديال الضحك. سمعتيني؟ منصة ديال الضحك، لان الله شنو قال في القران الكريم؟ كيقول لك دعهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. خليهم يضحكوا وخليهم يلعبوا حتى يلقاو هذاك اليوم اللي وعدهم به الله عز وجل. هذا هو القران الكريم. لست عليهم بمسيطر، دخل على سوق راسك. الله يحفظك. فذكر، ذكر اداويك واحبابك. راه عندك واحد الرقعة مناسبة، وحتى قال لك الصدقة بحال النصيحة بحال الدعوة، الا دايزه في مالين الدار حرام تخرج على برا. بدا بالمحيط المصغر ديالك، بدا بداركم وحومتك، عاد وسع النطاق، عاد وكبر الافاق. اما ماشي هذاك الشيء اللي الحمد لله دابا شوف الحمد لله حنا خليني نكمل. ماشي اللي حفظ جوج كلمات بغى يبدل المجتمع، مستحيل تبدل المجتمع بجوج كلمات. المجتمع ما يتصنت لا لك لا لغيرك، لحقاش المجتمع هوائي، الريح اللي جاي يديه. يعني انت لا فيك شي عزيمة بداها بالتحت بدياولك زعما. متفق معاك. شوف هادشي اللي كنديرو حنا، ما خرجنا للدعوة الا وحتى شفنا الحدود ديالنا، والدينا وخواتاتنا وخوتنا، وغاديين درجه درجه. انت راه شوف راه سبحان الله، راه انت دابا حاليا شنو كتقول لهم؟ انت كتقول لهم انا ما كنقولش واحد تبعني، كل واحد حر في الحياة ديالو. راه مزيان. شوف حتى ان الشيطان يوم القيامة يتبرأ من شياطين الجن وشياطين الانس. شنو كيقول لهم؟ كيقول لهم وقال الشيطان لما قضي الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم ما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. راه هادشي اللي كدير معاهم أنت دابا. أنت يوم القيامة غتقول لهم أنا ما قلتش لكم تبعوني وما تلومونيش. أنا ما وصلتش اليوم، أنا قلتها لهم اليوم بلا يوم القيامة. أنا أصلا ما عمري ما قلت شي واحد تبعني ولا، وأنت أصلا كتقول لهم تبعوني. يمكن أنت تلقاك كتقول لهم تبعوني وأنا ما كنقول لهمش تبعوني. لا حاشا لله، انا ما قلتش واحد تبعني. انا شوف انا كنقوم بالدور ديال وذكر فان الذكرى تنفع المؤمنين. انا غير كنذكر. شكون اللي عطاك الدور؟ ياك قال لك اليوم اكملت لكم دينكم. كمل. اليوم اكملت لكم دينكم، زيد كمل. وكمل انت اللي يا خويا داير اويل، راك انت داير مجهود زعما اللحية لا ماشي داير مجهود. ايوا كمل ليا، هذه ما حافظها. اليوم اكملتم لكم. لا حافظها، بغا لك انت تقول، انت قلتي البارح لا حافظها، انا غادي نقولها. قولها لي حتى بعد قلت لي قولها لي انت، كملها لي باش نقول لك. كملها لي. اتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا. يعني كملات وسالات وتسد الكتاب، يعني اش غتدعي؟ كلشي باين وواضح، وانا حبي يا ناس باين وواضح، اش غتدعي مازال؟ لحقاش حنا في زمانين قلتها لهم كثر فيه دعاة الخير اكثر من فاعلية، هذا هو المشكل. بلا بلا ديروا ديروا ديروا، ولكن اين هو الخير؟ الخير ماشي في الهضرة، الخير في المساعدة. اما هاد المظاهر ديال التعبد اللي باديه لا في المجتمع ولا على الهندام، راه ما عندها حتى شي تاثير، عندها تاثير يقدر يكون سلبي اكثر ما هو ايجابي. لحقاش كنلاحظ انا ملاحظة كل المجتمعات المتعبده واللي كتامن بهذا الزي يشوبها الفساد والنفاق ومساوئ الاخلاق، عكس الناس الاخرين اللي ما كنشوفوش مظاهر التعبد في الشارع، كنشوفوا الرقي وكنشوفوا الاخاء وكنشوفوا التعاون. اين هو الخلل؟ انتم ولكن راه الدين ما محصورش هنا الاخ يونس خويا، الدين ما محصورش في المعاملة وفي الاخلاق الى اخره. نكمل انا نكمل، ما كملتش فكرتي. انتم من حصرتوه، انتم اللي حصرتوه في شوية ديال الحوايج وشوية ديال الهندام. ما عمر الدنيا لا لا لا، ان الله ينظر الى قلوبكم. يعني ما يمكنش انا نجي ندير واحد اللباس ولا هندام ونقول لك انا هذا هندام ديني ولا هذا طريقه دينية. يعني داك الشيء في القلوب ولا يعلم القلوب الا الله. يعني ما يمكنش انا ندير المظاهر، نحتك على المظاهر وننسى القلوب. هذا هو المشكل، تحتونهم على المظاهر وكتنساو المضمون اللي هو فعل الخير والتآخي وداك الشيء. يعني غير صلي باش يشوفوك الناس، دير اللحية باش تتابع هذوك اللي مشاو، ديري زيفك لحقاش قالوا، ولكن اين هو فعل الخير؟ ما كاينش. المهم اخويا انا ما بدل لا مناظرة لا والو. لا لا مرحبا اخويا يونس، اسمعني عطيني دقيقة.